برفع العلم الوطني. تكون الطبعة السابعة لبرنامج ألحان وشباب قد انطلقت. فاشهدوا فاشهدوا. مدرسة ألحان وشباب أعرق المدارس في اكتشاف الأصوات المخملية وصقلها. الطبعة السابعة لهذا العام تعد 20 موهبة بالتأطير الجيد والصرامة في التحكيم. أنا هنا ولات المنقع ولات البشرة. نعم صح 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 صح. شوف ولد الجموعي، انت يا راك طربشتني، راك جبت معاك بزاف الحالة، بصح باه تدخل يلزم لك الدبلوم. الدبلوم؟ إيه؟ ماش كتشوف هذا دبلوم، هذه شهادة، هذه بكل شهادات. راك قادر ولد الجموعي، يعطيك الصحة. بصح راك جبت معاك بزاف الشهادات، انت راك مدرسة تتحرك، دبلوم في راسك، راك تعمل تحت الفوق دبلومات هكذا. انا وطروشتني، انا ونسخيبك اسبانيولي روسي حتى خلطني كاع، انت تلقى لها تعقب direct. وقت اللي رانا فيه اقلب الفيستا وحرقص روحك وجيب روحك من الغرب مقرطس، تعقب direct البيبان اللي جيت تفتح لك. امي المهم تكون جاي من هي داخل على 6 على 7 على 8 وقت تدخل الباب تفتح لك. تعرف لها انت يا ولد الجموع، انت يقبلوك، روح شاركوا ما تخافش. التقييم راح يكون يعني أثناء ال prime، مواظبة بالنسبة للسلوك، بالنسبة للحرص على الدروس إلى آخره، المتابعة، كل هذا عنده نقطة خاصة زائد نقطة ال prime هذيك، نقطة الأداء على الركح. بارك الله فيك، ربي يسعدك. صح أنت لازم تعاوني يا سي مبروك. لا هذه سهلة ما تخافش. لاخاطش أنا مانيش وحدي، تكون معايا لجنة. شوفوا زعما هم الجماعة عطاوك سؤال وقالوا لك واش تعرف تضرب آلة تاع موسيقى، والله واش تعرف في الموسيقى انت. يا اخي راك عارفني يا بن امه، بقينا البندير وجواق واش نعرف انا. هذه الطبعة السابعة فيها نوعية، اصوات رائعة، فيها كذلك تنوع، وان شاء الله هذا الشباب يكون مراجع للجيل الصاعد، وان شاء الله يشاركوا في ترقيه صوره الجزائر في الخارج. باه نضرب نتيجة زينة وباه تجد عندنا التاريخ وباه الناس يستعجبوا في الفكر ويستعجبوا فينا ويقولوا يعني شوف ديك الامة كي دايرة. شوف. وجدت في مدرسة ألحان وشباب الحاضنة لعطيتها الصوتية. يا دليت ولا واش بت عليها؟ عجبتك؟ هذه مليحة لو كان تقعد في دارهم دير المجبود. نقول لك حاجة؟ Yeah. لو كان قاعد معاها اليوم ندير معاها ألبوم. نعم. Good good good. عندكم بزاف مغنيين كيما هكا. كيما هادو؟ Yeah. با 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 طاشا عنا ولا؟ وهذوك اللي يكتبوا الكلمات با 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 با. Good good. Oh yeah. أصوات قوية واعدة، لكن أقواها حضورا سيظهر مع بداية البرايمات في 25 ديسمبر الجاري على مدار 10 أسابيع. سجو يا الأحمر لا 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 سجو يا الأحمر لا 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 ولا شيخ الشيخ الشيخ سي مخلوف سي مخلوف. سمع نسمع. نعم سي مخلوف. بنسمع اللقطة نتاع الرنة نتاعك أنا. سوجو يا الإمام لا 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 لا. ديري لي عرس هنا، هذا سوق هذا. صار في البيرو اللي هي قاعد فيها هي اللي هي على جالكم نلقى قص وانت سوجة الأحمام. مش انت باش تسعي، روح تروح لداركم.